اليوم راني حابة نحكو على ان فروي اللي عنده أكثر من 10,000 سنة. اليقطين، لا كورج. وي سي ان فروي، ما غلطش، سي ان فروي اللي دروك كي نزرعوه حاسبينه باللي خضرة، مع الأصل في الأصل كيما الخيار كيما الطوماطيش هو فاكهة. لا كورج احنا النوع اللي عندنا بزاف في الجزائر هو البوترنوت، هذيك اللي طويله ونستعملوها بزاف. كاين اللي يستعملوها في مناطق كثيره في الطعام، نستعملوها تاني كوم بور فير دي فيلوتي سو سوا بور سوبي ولا للاطفال. اليوم غادي نستعملوها وغادي ان شاء الله تكتشفوا طرق واحده اخرى نطيبوا بها اليقطين. 3 وصفات مختلفه انيديت جديده وان شاء الله تعجبكم. نبدو بان هاشي بارمونتيي على كورج. نبدو على بركه الله. نحتاج لهذا الاشي بارمونتي تاعي يشبه الاشي بارمونتي اللي بالك تعرفوه. هنا غادي يكون لا فارس اللي غادي نخدمها غادي تكون شويه بطريقه جديده، يعني ميم هاد لا فارس اللي غادي نديرها تنجموا تستعملوها في الاشي بارمونتي اللي متعودين عليه او بوم دو تير. والفرق اللي غادي يكون اللي غادي هنا في لاكوش اللي تاع اللي مدارين نديروا غير البطاطا، هنا غادي نديروا بطاطا واليقطين الكابويا. هنا وجدتهم من قبل، فيت درتهم جيزي كوي على فابور وجيزي اكرازي اون بوري، من بعد نخلطوهم نوريكم كيفاش نديروا لهم. دروك دابور غادي نديروا لا فارس. درت المقله تحمى، غادي ندير لها شويه زيت وشويه زبده. زيت وشويه زبده. هاد الزبده اللي نستعملها خاليه من الكوليسترول وغنيه بفيتامينات، فيتامين A فيتامين D فيتامين E. فرانشمون جربوها غادي تعجبكم. دروك راني درت الزيت مع الزبده يذوبوا وغادي نحط الخضر اللي غادي نستعملها، اللي غادي نزيدها لا فيوند هاشي تاعي. دابيتود في العاده نديروا البصله نقليوها نزيدوا لها لا فيوند هاشي، ما نديروا لها شويه ثوم وشويه توابل. هنا غادي نحضروها بطريقه جديده، غادي نديروا فيها البصل. ما غاديش ندير البصل اليابس، غادي ندير البصل الاخضر. غادي ندير فيها تاني الزروديه وندير فيها لي بتي بوا. غادي نحطو على جنب. ونقطعه. قطع البصل دوائر. ونقليه. نبدا نقلي البصل. لاكورج تاعي كيما قلت لكم نقيتها، قلعت لها البذور تاعها، قطعتها قطع ودرتها. ديروها عندكم الاختيار، سواء طيب في الماء سواء طيب يعني تغلي، سواء طيب على فابور. انا نفضل على فابور سي اونكور ميو. وثاني البطاطا كيف ناخذ مثلا 500 غرام كورج يقطين، ناخذ 150 غرام بطاطا. ما تطحنوهاش لا بوري، جامي نطحنوها، سواء اون ليكراز على فورشيت سواء اون ليكراز. انا عندي طريقه جو ليكراز او فوي، يعني كي تكون هي عاده حاميه جو ليكراز او فوي ومن بعد نفوتها في ان تامي غربال بوغ افوار فريمون اون تيكستور فين. في الاشي بارمونتين ثاني ما كانش لا كاروت، هنا غادي نزيدها باش تعطيني ذوق شويه بزاف. غادي نزيد 2 كاروت
وتزيد تاني سادير تخلي لو اشي بارمونتي تاعي بلو ريش، يعني اكثر غنى باسكو غادي نزيد فيه خضر اكثر. كل ما نجم نزيد في الاطباق تاعي خضر العائله تاعي pour faire manger plus de légumes à mes enfants, j'hésite pas. اليقطين غني بزاف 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 بالبيتا كاروتين اللي هي ان اكسيلون انتي اوكسيدون، غني بالفيتامين سي. وكما قلت لكم حنا متعودين نديروا به لي سوب، نديروا به الطعام، الوغ كو نجم يعني ينجم يدخل في وصفات متعدده اللي نجموا ما تصوروهاش ميم دون بلان ديسير، ويعطي نتيجه رائعه. نقصها دي بتي كوب ونزيد نقليها مع البصله. هذا الطبق الاول اللي انا نديرو فيه دوك تشوفوا من بعد غادي نديرو اون بريوش مي دان مويلو انكرويابل باليقطين، يعني غادي تكون avec une mie filante بنينه بزاف باليقطين. ديسير نخليكم ما نقولكمش بعد تكتشفوه، ماشي ديسير حاجه بارده اللي غادي نخدموها تاني باليقطين. الفكره مع هاد الحلقات اللي رانا نديرو فيها ان انغريديون، شفنا لا كورجيت، يعني خضر واحده اخرى اللي خدمنا بها اونتري بلا ديسير، باش نوريكم باللي هاد الخضر اللي نصيبوها بسهوله في الاسواق تاعنا وباثمن معقوله نقدروا ننوعوا فيها ونصنعوا بها، يعني تدخل في عده وصفات ماشي غير الوصفات اللي موالفينها. دوكو سانو موتيف، يعني تحفزنا باش نشريوها اكثر وباش نحضروها اكثر وباش نطيبوها اكثر وباش نستفادوا منها اكثر. الا حبيتوا اليوم ما غاديش نزيد فيه، بتنجموا تزيدوا فيه اوسي لو سيلري كرافس اون بيتي كوب تاني، تنجموا تزيدوا تاني لا كورجيت اون بيتي كوب، يعني ne vous fermez pas, ما تبلعوش رواحكم في une recette. Une recette, elle n'est pas fermée. On peut toujours la travailler, on peut toujours نقصلاه. L'oignon c'est caramélisé, mais c'est pas plus mal, ça donne un très bon goût. تعطي بنا شابه. نزيد دروك la viande hachée. انا لا فيوند هاشي كي نطيبها بو امبورط وين نطيبها نزيد لها شويه ما باش تطيب على خاطرها وما تجينيش ناشفه. غادي نتبلها ببهار، فلفل اسود، كمون، وين راه الكمون؟ كمون هنا، ونخلطها مليح. دروك نزيد لها الجلبانه تكون جديده، الا كانت فريش غلوها شويه في الماء، فات لا بلونشير في شويه تاع الماء يغلي ماشي بزاف 15 دقائق، ولا كانت كونجلي استعملوها كونجلي. ما ملحتش غادي نملح درك. جبنتو هاد الاشي بارمونتي جبنتو شابه بزاف، ميم الالوان تاعو تجي شابه. نخليه
يطيب شويه على غردو. من بعد غادي نزيد له شويه فرماج ونزيد له حبه بيض. دروك نمشي كيما راني وجدتهم من قبل، غادي نحميهم نردهم البيغي باش نحطهم بعد فوق لو اشي بارمونتي. نجيب كسرونه نحط فيها شويه زبده، نزيد شويه فوالا. نحط اليقطين اللي كنت قطروه على قد ما تقدو، يعني انا خليته ديجا يقطر بزاف في اون باسوار. نزيد له لا بوري بوم دو تير، بوري تاع البطاطا، نخلط مليح. مازال ما ملحتهش ومازال ما درتلهاش بهار، يعني غير بخرته وجلي كرازي اون بوري. ماشي ساهل نوكلوا ولادنا خضره، يعني اشاك فوا il faut qu'on soit plus intelligente et innovatrice، يعني اشاك فوا اللي نجدوا باش ياكلوا سينو ما ياكلوش. Alors qu'il est vraiment recommandé, c'est-à-dire quand on dit manger 5 fruits et légumes par jour, c'est pas pour rien. Parce que هاد الخضر والفواكه هي اللي فيها كل الفوائد اللي ممكن elle peut prévenir contre des maladies، يعني ممكن كي ناكلوها نقلوا من احتمال الوقوع في امراض مثل السرطان، مثل امراض بزاف بزاف. والحمد لله يعني خضر موجوده. اي بوركوا سبحان الله نشوفوا بلي كل خضره في الموسم تاعها مفيده للامراض اللي ممكن تكون متعلقه بداك الموسم. يعني كي نصيبوا البرتقال في فصل الشتاء سي با بور ريان باسكو يا لا فيتامين سي اي سا بو لوتي كونتر با مال دو مالادي ليي كونتر لو روم، با مال دو مالادي اللي تكون متعلقه بفصل الشتاء. هلا راه يشرب وراه يطيب على خاطره. سي ان بلا كومبلي، طبق متكامل فيه اللحم، فيه خضر، فيه البطاطا، فيه اليقطين. خلطو مليح ودروك نملحه. On est généreux en poivre, surtout quand c'est du poivre du moulin. كاين واحد نوع من انواع الطعام في الصحراء يعيطوا له المردود، يديروه باليقطين، يعني بالكابو، يقصوهم دي بتي دي ويديروه بالطعم الغليظ، يجي بنين بزاف بزاف. ويديروه بالسمن تاعهم، بالسمن اللي يديروه في الدار، روعه. نطلع على اللحم تاعي اللي راه يطيب. ندوق له الملح، نشوف له الملح راه مليح. بارفي. مع الكمون سوبر بون، لذيذ بزاف. دروك غادي نطفي عليه، نزيد له شويه معدنوس. المعدنوس دائما نزيده مع التالي. ما ننساش نخلط. نزيد له شويه فرماج ايمونتال.
فوالا. ونخلط مليح، نخلي داك الفرomاج يتخلط مع اليقطين مع الكابويه مع البطاطا. فوالا. نزيد له حبه بيض كما شفتوا راني طافيه عليه. نزيد له شويه فرماج. صاي هذه راها واجده، نحطها على جنب. دروك نكمل مع لا بيغي. فوالا تخلطت مليح، زدت لها الفرماج، زدت لها مي دروك باش تولي لي اون فري بيغي اونكتيوز ولا تيكستور راني حبتها، غادي نفوتها في السيار وتامي. دروك جبت ان سالاديي ولو تامي السيار، وغادي نفوت لا بيغي، الخليط اللي عندي من لا كورج بوترنوت والبطاطا هنايا باش فريمون افوار اون بيغي اونكتيوز. تاخذ لكم شويه وقت، صدقوني النتيجه احسن. يعني كل الاكل يعني كي ندو وقت، كل خطوه ناخذ لها الوقت باش نديروها فريمون بطريقه المليحه، النتيجه تكون اكيد احسن. دروك انا راني درت الكميه اللي تكفيني باش ندير هادي، باش ندير بوغ دريسي ديجا ان بلا. فوالا نحطو على جنب ونفوتو للدريساج. فيت ان بلا، غادي نحط لا فيوند هاشي وغادي جو في دريسي افيك اون بوش ا دوي. نجمو vous pouvez très bien vous en passer، ما راكوش مضطرين تستعملوها، مي الدريساج بها يجي اجمل. نجي باش نرفد. فوالا جو برون سا. دونك هنا راني دايره كابويه، راني دايره بطاطا، راني دايره شويه دهن زبده، وراني دايره فرماج. نحطو على جنب ونجيب لا فارس اللي كنت موجدتها. هنا غادي نزيد لها، غادي ندير حاجه، غادي ندهن، غادي نطلي المول تاعي بالزبده. غادي ندي اون غوش داي فص ثوم، وغادي نديره فون، غادي نمد بالنشابه. غادي ندي هذا اي جوي نديره كامل في الفون تاع المول، ونحط لا فارس.
نسقده ونحط من بعد لا بوري تاع لا كورج et la pomme de terre نحطها بلا بوشادوي. طبق صحي متكامل بنين بزاف. شفتوا فوالا نمسح et je dresse. بسم الله. نهودو الهواء ونبدو وندريس لا بيوري تاعنا من الفوق. فوالا الطبق تاعي كملت الدغيساج تاعه. راني محميه الفور 180 درجه. غادي نديرو يطيب فيها ماشي بزاف. تنجموا دردروا عليه شويه فرماج. انا نحبو كيما هاك مي بون باقي لي شويه فرماج الا حبيتو تنجموا تزيدوه. خليه يطيب قد ما يتحمر شويه. الفرماج اللي درتوه يذوب ربع ساعه ومن بعد نقدموه. ما تبعدوش. اكيد جويكم يعرف لو اشي بارمونتيي بالبطاطا وبلا فيوند هاشي. اليوم قدمته لكم بطريقه جديده وين لا فيوند هاشي زدت لها خضر تانية ونكهتها بطريقه اخرى. وين لو بور فير لو اشي بارمونتيي دخلت لا كورج لا ستار تاع اليوم باش نستفادوا منها وباش نطيبوها بطريقه جديده. ما تبعدوش حكايتنا تاع لا كورج مازال ما كملتش.